بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا وقفنا عند الصفحة اللي هي تمام مصفوفة 4 في 4 والريليتد elastic reaction للاكسترنال لودز سواء W1 إلى البيهات. هنبتدي بقى نطبق دلوقتي قيم L1 و L2 و L3، لأن أنت لما بتعملها جنرال تقدر إن أنت لما بتغير في الأطوال أو تغير في اللود فاليوز تقدر إن أنت تحسب قيم البندنج مومنت. اول حاجه 2 L1 عندنا L1 ب 30 وL2 ب 40، يبقى 2 L1 ب 60 اهو بنعوض، L2 ب 40 وهنا L1 ب 30، 2 L1 زائد L2 اللي هي 140 وL2 ب 40 تمام، L2 ب 40 و2 L2 زائد L3 برضه 140، L3 ب 30 و0.001 ومش مشاكل. هنا الاجزاء الخاصه بالالاستيك رياكشن للW1 ناقص L1 تكعيب على 4 يعني ناقص 30 تكعيب على الأربعة، والاتنين تكعيب على 4 اللي هي ناقص 40 تكعيب على الأربعة، وهكذا في الباقي. المعاملات بتاع البي1 هي معامل بقيمة واحدة ناقص 3 تتمان L1 تربيع يعني ناقص 3 تتمان 30 تربيع. نبتدي نعوض في السلايد اللي بعدها إن شاء الله. أدي القيم بتاعتنا بعد ما عوضنا في ال L1 وال L2 وال2 L1 L2. ده لين بواحد ام بي سي، ودي القيم خدت جزء من الاكسل شيت اللي انا حليت بيه اللي هي دي 6750 اللي هم L1 تكعيب على الأربعة، ودي القيم المناظرة ليها اهو، وده W1 W2 W3 W4، ودي القيم المناظرة للبي لود اللي هي كانت ناقص 3 تبان L1 تربيع. عندنا بس رقمين في الكورنرين دول اهما، ده بياخد بي 2 بي 3 بي 4. اقدر دلوقتي اقول الديد لود بتاعي في اول يونيفورم لود هو ديد لود على مستوى الاسبانات كلها بواحد، بس الدبليو 4 مفيش عندنا دبليو 4 فبنحطه بصفر. وبالنسبه للواحد البي 1 عندنا كان 15 كيبس بير فوت، والبي 2 بي 3 بي 4 ما عندناش كونسنتريتد لود في الاسبان الثانيه والثالثه، والبي 4 اللي احنا حاطينه مخصوص عشان الام دي بيساوي الصفر. عشان تحل بالماتريكس زي ما حضراتكم عارفين لازم اجيب الانفيرس بتاع الماتريكس، يبقى كاني باخد الانفيرس بتاع الماتريكس سواء بجيبه بالاكسل او باستعمال برامج اخرى. بنحط عليه علامه الماينس واحد، لما بتضربه هنا بيدي لك مصفوفه اليونيتي اللي هي الواحد اللي هي عباره عن واحد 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 والباقي كله اصفار. ده بس الماينس ده اللي هو الانفيرس بتاع الماتريكس بيتحط وبيتضرب فيه اليونت لود رياكشن اللي هو ده، وبتضرب فيه قيم ال W1 و2 و3 و4 اللي احنا قلنا عليها 1 1 1 0 اللي هم دول. يبقى دول ده الجزء الخاص بال W1، فكده بيحسب لي البنجنج مومنت الخاص بالديد لود بتاع اليونيفورملي ديستريبيوتد لود، وتضيف عليه الانفيرس بتاع الماتريكس اهو في البي لود الاستيك رياكشن اللي هو الجدول ده اللي هو 4 في 4، وبتضرب في الكولوم فيكتور اللي هو بي 1 هنا 15 بي 2 0 0 0. لما بتضرب ده في ده وتضرب ده في الواحد واحد 0، ثلاث مصفوفات بتضربوا في بعض، وده مضروب في ده مضروب في ده وتجيب الناتج. هنقدر نحسب على طول قيم البنجنج مومنت زي ما حضراتكم شايفين. الام اي والام بي والام سي والام دي الطرف الشمال اللي هو ديوتو يونيفورملي ديستريبيوتد لود، والطرف اليمين اللي هو نتيجه البوينت لود، وده الايه المحصله بتاعت البندنج مومنت لما كانت دبليو ديد بواحد والبي دي ب 15 كيبس بير فوت. ادي شكل البندنج مومنت الناشئ نتيجه الديد لود. المعادلات اللي فاتت لما انا بغير القيمه بتاعت الدبليو 1 والدبليو 2 والدبليو 3 واحط قيم اللايف لود هتقدر تديني على طول قيمه البنيو مومنت ديو تو لايف لود، وده اللي هنشوف مع حضراتكم نفس المصفوفه اللي فاتت.
بدل ما هنا 1 و1 و0 هنحط القيمة الكورسبوندينج بتاعة اللايف لود اللي هي كانت 3، وبدل الكونسنتريتد لود اللي كان 15 هتحط ال 20، وبتدرب برضو في المصفوفة فبيطلع لنا هذه الأرقام، ورسمنا البيننج مومنت اللي هي ريليتد لللايف لود. حالات تحميل بقى اللي هو عشان تجيب الماكسيمم نيجاتيف زي ما حضراتكم عارفين بتجمع الديد لود واللايف لود، والبوزيتيف بتحط الماكسيمم لود عند السبان. لكن بالنسبة للحالات زي ما حضراتكم هتشوفوا لو جمعنا الدياجرام ده مع الدياجرام اللي فات هنطلع بهذا الشكل اللي هو نفس القيم بالظبط اللي هي في كتاب مستر ماكورميك اللي هو 394 14 وال 505 ماينس، وهنا ماينس 505 والزيرو. القيم البوزيتيف هو نزل باللود اللي هو عندنا 2 لود دلوقتي اللي هو البيننج مومنت اللي هو نتيجة W توتال L1 تربيع على 8، الW 4 مجموع ديد زائد اللايف، زائد البي توتال 15 زائد 20 ب 35 L1 على 4 ماينس الافريج بتاع ال 505 394 هتطلع 263 اللي هو البوزيتيف. الجزء ده هنا 505 و505 تنزل WL تربيع على 8 بالنسبة للسبان دي. عندنا هنا عنديش غير يونيفورم ديستريبيوت لود 4 في 40 تربيع على 8 ناقص ال 505 اديني 295 بالظبط زي ما هو حسب. بالنسبة للجزء ده لو انت خدت هنا وصلت بين الاثنين ونزلت بالنص بتاع نص الافريج اللي هو الافريج بين الزيرو و 505 مش هيديك بالتبعيه الماكسيمم مومنت في اخر سبان، لكن الماكسيمم مومنت هو عند النقطه اللي الشير عندها بزيرو، وبالتالي محتاجين نعمل تشيك على الزيرو شير. احنا عندنا المومنت هنا 505 واخر سبان 30 قدم، وعندنا اللود هنا 120 4 في 30 هاخد نصهم في اخر سبان ب 60، وال 505 على 30 يديني لود نازل ب 16 83. عايز اعمل ايكويتنج لل 4 اكس للنت بتاع الرياكشن اللي هو 60 ناقص 16 83 يطلع اكس بتساوي 10.793. بعوض بالمومنت على بعد الاكس بتاعتنا هيساوي 60 ناقص 16 83 في الاكس اهم اللي هي 10.793 ناقص الدبليو اللي هي 4 في اكس تربيع على 2 4 في 10.793 تربيع على 2 يساوي 233 فوت كيبس اللي هو نفس القيمة اللي حل بيها. نبتدي بقى نرجع ان شاء الله نحل الموضوع البوينت 9 والبوينت 10. قدام حضراتكم نفس البيندنج مومنت دياجرام عشان نشوف مين الماكسيموم بوزيتيف. عندنا هنا 263 و295 و233 يبقى اقصى قيمه المومنت هو ال 295. فلما الكورسبوندنج نيجاتيف بتاعه 505 505 بضرب دول في 9 من 10 بعمل لهم ريدكشن فبقوا ماينس 455 فوت كيبس، باخد ال 10% بتاعت الافريج بضيفها على 295 يبقى الام بوزيتيف بيساوي 295 زائد الافريج بتاع 505 505 في 10% هيديني 345 فوت كيبس. طيب مين اكبر مومنت هقدر اصمم عليه كونتينيوس بيم؟ ال 505 او ال 345. طبعا اعلى قيمه بعد الريدكشن 505 مضروب في 9 من 10 هيديني 455 اكبر من 345 ببتدي اصمم عليه. لكن ما ننساش ان ده ام ديد لود زائد ام لايف لود، وبالتالي هنضربه في ال 1.67 زي ما هنشوف ان شاء الله في السلايد اللي وراها. يبقى ماينس 455 هضربها ل 1.67 لان القانون بيقول لك ام نومينال على 1.67
ان الام ديد زائد اللايف تكون تكون اقل من او تساوي ام نومينال على 1.67. لو كان عندنا كنا بنحل 1.2 ديد زائد 1.6 لايف، كنا هنضرب في ال 1.11 او هنقول انه بيساوي ام نومينال على 0.9. المهم اللي احنا هناخد القيمه الماكسيمم فاليو وهضربها في ال 1.67، احوله الى ام نومينال 760 فوت كيبس، ارجع اضربه في 12 احوله الى انش كيبس ب 9118.2، بما ان الام نومينال زي ما حضراتكم عارفين بيساوي الاف يلد في الزد اكس، والاف يلد هو 50 كي اس اي، برجع باخد الرقم ده بقسمه على 50 يديني الزد اكس. اروح على التيبل 3.2 تختار اللايتست اقل وزنا في مقدمة الجدول، هتلاقيها اللي هي هنا 200. انا ريكوايرد كان 182 36 من 100 ريكوايرد، لكن السيلكتد 200، يبقى هختار القطاع W24 في 76، وهنلاقي ان الام بلاستيك على الاوميجا بيساوي 499 اكبر من القيمة التصميمية اللي هي كانت 455. وبكده يبقى احنا انتهينا من حل المسألة. انا حبيت ان انا اوصل للارقام بتاعة المومنت النيجاتيف والبوزيتيف عشان يبقى الحل مكتمل قدام حضراتكم. واذا حابين تعملوا اكسرسايز تاني ممكن تحسب عن طريق الماتريكس القيم ال 1.2 ديد 1.6 لايف لود، وتجيب البندينج مومنت وتعمل سوبر بوزيشن. بس في الحالة دي هتحل بام التيميت، والام التيميت هتقسم على 9/10 تحوله لام نومينال، وانت ترجع تقسم على الاف يلد تجيب الزد اكس. بس في الحالة دي طبعا القيمة هتبقى اكبر والقطاع هيبقى اكبر. اشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.